رامبو الجزء التاني. الجزء الاول انا لخصته موجود لو عاوز تتفرج عليه. يبدأ الفيلم برامبو وهو بيتعاقب في السجن بسبب اللي عمله في الجزء الاول. العقيد توارتمان بيروح لرامبو السجن وبيقول له في مهمة سرية هتتم قريب. قال له هم اختاروك انت عشان تعمل المهمة دي، وهي انك تحرر الاسرى الامريكان في فيتنام. وقال له انت لو نجحت في المهمة دي هم هيخرجوك من السجن. ورامبو قال له انا موافق لان عاوز يخلص باي طريقة. ورامبو بيروح معسكر الجيش وبيلاقي توارتمان وبيعرفه على قائد القوات الخاصة موردوك، وقال له انا قرأت كل انجازاتك وعرفت انك جندي ما شاء الله عليك، رافع راسنا لفوق. كمان خليت كل فيتنام خايفين منك. وقال له ان في 2500 جندي مفقودين ايام حرب فيتنام واهلهم والكونجرس الامريكي عندهم امل ان هم عايشين. قال له انت مهمتك تروح معسكر الجيش الفيتنامي وتشوف في اسرى هناك ولا لا. كمان مطلوب منك انك تصور الاسرى اللي هناك عشان يكون دليل على وجودهم. لكن رامبو كان مستغرب جدا قال له يعني انت مش عايزني اخرب الدنيا على دماغهم؟ لكن رامبو كان مستغرب جدا وبيقول له يعني انت مش عاوزني اخرب الدنيا هناك؟ ماردوك قال له لا انا مش عاوز كده، هو في فريق لو اتاكدنا ان هم هناك هينقذوا. توارتمان قال له انت هتنزل بالباراشوت وهتاخد معاك احدث الاسلحه والمعدات. قالوا له انت اول ما هتوصل هيكون في واحده اسمها كوبا هتساعدك. بيروح يجهز نفسه وبيجهز الاسلحه والمعدات. وهو في طريقه لهناك العقيد توارتمان بيقول له انت قدامك 36 ساعه لتنفيذ المهمة. رامبو بيقول له انت الشخص الوحيد اللي بثق فيه، اوعى تخوني. وطلعوا بالطيارة عشان يوصلوا رامبو ويجوا في المكان اللي هينزل فيه. رامبو هو جاي ينط في الغابة بيتعلق في باب الطيارة وبيقطع الحبل بالسكين، لكن نص الحاجات اللي معاه بتقع منه واخيرا بينزل في الغابة. بيوصل هناك الغابة ولما بيقف بتنزل عليه حية ولكن بيمسكها بايده بيعصرها زي الليمون. بيكمل طريقه لحد ما يروح المعسكر وبيكون حاسس ان في حد ماشي وراه. بيستخبى ورا عمود وبيهجم عليه ويتفاجأ ان هي دي العميلة كوبا اللي هتقف معاه وتساعده. وبتاخده وتروح عند النهر جنب القراصنة وبتديهم فلوس عشان يوصلوهم للمعسكر. واحد منهم بيقول لرامبو انا معاك وظيفه ممكن ابيعها لك. رامبو رد عليه وقال له متشكرين مش عاوز حاجه. كوبا بتقول له انت ايه اللي جابك هنا؟ فضل يقول لها على كل حاجه حصلت معاه. ردت عليه بتقول له انا ابويا شغال في المخابرات ولما مات انا مسكت مكانه. بتقول له ان الموت هنا محتوم وعاوزه تعيش في حياه هاديه بعيد عن المشاكل. بتقول له انت حلمك ايه؟ بيقول لها حلمي ان افوز بالمعركه، حب القتال بيجري في دمي، افطر طلق واتغدى صواريخ واتعشى رشاشات. قال لها ايه السلسله اللي انت لابساها دي؟ بتقول له ده بتجيب لي الحظ. قال لها لا دي السكينه دي اللي بتجيب لي الحظ. وتوارتمان بيقول لموردوج انا عاوز اطلع مع الفريق عشان نجيب رامبو. بعدها رامبو وكوبا بيوصلوا لمكان قريب من المعسكر الفيتنامي ويبدا رامبو يجهز نفسه والاسهم اللي معاه. كوبا بتقول له انت مامور انك تصور المكان. قال لها انا مش مامور من حد، وسعي اوعى كده. يتسلل للمعسكر عشان يعرف عدد الجنود. شوف مكان مش ادمي وقاعدين فيه الاسرى والحياه صعبه جدا والفئران بتمشي في جسمه. بيكمل استكشاف وبيشوف قدامه واحد متعلق بطريقه مهينه. بيروح عشان يفكه ويقول له اوعى تطلع صوت لا نروح في داهيه. وبينزله خده ويمشي. اسير قال له ده في اسرى كتير. قال له يا عم امشي دلوقتي بعدين نبقى نجيلهم. وهم ماشيين في واحد من الحراس بيطلع قدام رامبو وبيضربه بالسكينه في قلبه. ويضرب حارس برج المراقبه بسهم في قلبه. وبنفس الوقت واحد بيثبت كوبا فجأة بيجيله سهم طاير في دماغه من البطل رامبو وبياخدوا بعضهم وبيمشوا. تاني يوم الجنود اكتشفوا ان في شخص اخترق المعسكر. وبيستعد توارتمان عشان قدامه ساعة واحدة ويروح يجيبوا رامبو. بيركبوا الطيارة وبيتحركوا والجنود الفيتناميين بيفضلوا يدوروا على رامبو واللي معاه بيكملوا طريقهم لحد ما يوصلوا للنهر. القراصنة بيكونوا مستنيينهم وبيركبوا معاهم ويروحوا. بعدين الجنود بيوصلوا وبيشوفوهم ويبلغوا عليهم شرطة السواحل. يشوف رامبو شرطة السواحل بتقرب منه والمصيبة ان القراصنة خانتهم وعاوزة تسلمهم للشرطة. رامبو ما استسلمش ومسك اللي جنبه ضربه وخد منه سلاحه وفضل يرمي عليهم كلهم. كوبا بتساعده وخلصوا عليهم وبعدها الشرطة بتقرب منه. رامبو بيقول لكوبا والاسير نطوا انتوا في البحر بقى وسيبوني انا الكلام ده. خد القذيفة الروسية اللي كانت مع القراصنة وبينزل عليه. يفجر المركب بتاع الشرطة وقبل ما ينط في البحر بيمسكوا واحد من القراصنة. يطلع
السكينة بتاعته وبيقتله وبينط في البحر وبيروح عند الأسير وكوبا بيكملوا طريقهم. وبعد شوية بيقول لكوبا أنا هكمل أنا والراجل ده وانت بقى خليك هنا، وبيودعها وبيمشي. ولكن لسه فيه جنود بيدوروا عليهم، وبيوصل العقيد تراتمان ومعاه الجنود الأمريكان عشان يجيبوا رامبو من المكان ده. ورامبو بيروح على نفس المكان لكن بيشوفوهم الجنود الفيتناميين وبينزلوا عليهم بالصواريخ. بيكملوا طريقهم لحد ما بيوصلوا للمكان ده. العقيد تراتمان بيشوفهم وبيعرف ان رامبو نقذ واحد من الأسرى. بيضربوا على الجنود الفيتناميين وبيقتلوا عدد منهم. بردوج لما عرف ان رامبو جايب واحد من الأسرى بيعصب ويأمر كابتن الطيارة ان ينسحب ويسيب رامبو. لكن تراتمان بيعترض ومش عاوز يمشي ويسيب رامبو، لكن في واحد من الجنود بيرفع عليه مسدس ويمنعه من انقاذهم. وبياخدوا الطيارة وبيمشوا وبيسيبوا رامبو، ورامبو بيفضل يشاور لهم. تيجي الجنود عشان يعتقلوهم، ولكن كوبا بتكون واقفة وشايفاهم من بعيد. تراتمان بيروح لمردوج عشان يتخانق معاه لانه ساب رامبو. قال له هو ما صورش زي ما احنا ما طلبنا منه. نفس الوقت رامبو بيتعذب على ايد الجنود الفيتناميين. يوصل فريق روسي للمعسكر بقيادة العقيد بودوفسكي. يقول لرامبو اتصل على مكان القيادة الامريكية وقول لهم ان احنا اعتقلناك واوعى حد يجي يساعدك عشان ما يحصل لهمش نفس اللي حصل له. لكن رامبو بيرفض يتصل بيهم، وبودوفسكي بيقول للمساعد بتاعه عذبه. فعلا بيعذبه بالكهرباء. وبنفس الوقت كوبا بتوصل للمعسكر كأنها واحدة من الفيتناميين. بودوفسكي بيفضل يعاند في رامبو ويقول له احنا علقناك زي الكلب، وبعدين بيزودوا النبضات الكهربائية ويعذبوه. لكن بالنسبة لرامبو ده لعب عيال. وبعدين بيجيبوا الأسير الأمريكي ويعذبوه عشان لو مش هينفذ اللي هيقولوا عليه. فعلا رامبو بيخاف على الجندي الأمريكي وبيتصل بالقيادة الأمريكية. يرد عليه تراتمان وبيقول له اديني مردوج. وبنفس الوقت بتوصل كوبا للمكان عشان تساعد رامبو. بيفضل يتكلم مع مردوج ولكن مش بيقول له الرسالة اللي بودوفسكي قال له عليها. يقول له انا هاجي وانتقم منك، وبيفضل يضرب في الحراس وبيخلص عليه ويهرب من المكان. وكوبا بتيجي تساعده وبيفضلوا يحدفوا رصاص على الجنود، ولكن الجنود بتجري وراهم ورامبو بيحدف عليهم قنبلة بيرجعهم تاني. يفضلوا يطاردوهم في الغابة لحد تاني يوم. ويطلع رامبو وكوبا لحد النهر وبتفضل تعالج في جروح. بيشكرها على المساعدة وقال لها انا هروح تايلاند وبعدين لامريكا. كوبا بتقول له انا عاوز اسافر معاك امريكا، فبيوافق رامبو. واول ما بيمشوا بيطلع مجموعة من الجنود بيرمى عليهم رصاص، يرموا على كوبا وبتتصاب، وبيفضل يرمي عليهم زي الفراخ ويروح يعالج كوبا لكن بتموت. تراتمان بيقول لمردوج لازم نروح عشان ننقذ رامبو. بيقول له انا المسؤول هنا، ومنعه من خروج المعسكر. رامبو بيدفن كوبا وبياخد منها السلسلة وقال لها انا هنتقم منهم لاجلك. الجنود بتدور على رامبو وطلع لهم هو وقال لهم تعالوا انا اللي بدور عليكم. بيصطاد فيهم واحد ورا التاني وبيضرب واحد فيهم بالسهم في قلبه بيطلعوا من الناحية التانية. عسكري واقف ووراه رامبو في الطين بيموته، ويشوفوه الجنود ويجروا وراه. بيعدي على مكان مليان من السكان والجنود بتنتشر في كل مكان وبيدوروا عليه. وبيستدرجهم رامبو في الزراعة وبيشوفوا آثار دم، على بالهم هو رامبو، لكن بيكتشفوا انه طير مقتول ورامبو عمل لهم فخ. بيولع في الزراعة كلها وبيستخدم سهوم فيها متفجرات، بيرمي عليهم بيفجرهم، وكمان عربياتهم اللي فوق الجسر بيفجرها. بيموت عدد كبير جدا من الجنود. وبعدها رامبو بيروح على طريق النهر عشان يهرب. يطلع له جندي يرمي عليه، وفجأة رامبو بيطلع يرميله سما متفجر. كان بيحاول يجري منه ويهرب لكن رامبو رماه بالسهم ودمر. وتوصل طيارة هليكوبتر ترمي عليه قنبلة، ورامبو بينط في النهر وبيقربوا على سطح المية وبيضربوا في كل مكان عشان يقتلوه. لكن رامبو بيفاجئ الجندي ويسحبه تحت في المية. يدخل جوه الطيارة ومعاه المساعد بتاع بودوفسكي ويفضلوا يتخانقوا مع بعض. كل واحد فيهم بيحاول يخنق التاني لكن رامبو اتغلب عليه وحدفه من فوق. وبيسحب السكينة عشان يقتل كابتن الطيارة لكن بيخاف منه وبيجي ينط من فوق. لكن رامبو لقاها فرصة وخد الطيارة وفضل يضرب على البيوت بالصواريخ وفضل يدق فيهم واحد ورا التاني. وبينزل من الطيارة ياخد السلاح اللي فيها ويفضل يرمي كل اللي بيشوفه
قدامه. قدر يخلص عليهم وبيروح يحرر الأسرة عشان يروحوا يركبوا الطيارة. كان بيطلع واحد عايش من الجنود ويرمى عليهم رصاص ويقدر يصيب واحد فيهم ورامبو بيخلص عليه. بيركب الطيارة وبيطلع بيها فوق وبيكونوا الأسرة فرحانين جدا. انت لازم تكون رئيس أمريكا. لكن الفرحة مش بتكمل وبيطلع وراهم العقيد بوتوفسكي بطيارة تانية بيضرب عليهم نار وعلى الطيارة كمان. مش بيقدر يتحكم في الطيارة وبتفقد توازنها وتنزل في المية. بعدها بشوية بودوفسكي بينزل قدامه بالطيارة، لكن رامبو بيطلع ذكي وبيطلع بالار بي جي يحدف عليهم يدمرهم هما والطيارة. ورامبو بياخد الطيارة ويمشي بيها وهي بتدخن وبيتصل بالقيادة الأمريكية: أنا نقذت الأسرة، وكلهم يفرحوا إلا موردوج بيكون معسكر. ورامبو بيكمل طريقه للمعسكر وبيستقبلوه الجنود هو وكمان الأسرى. ويضرب الجندي اللي كان متعاون مع موردوج ويروح يدمر الغرفة بتاعت موردوج بالسلاح اللي معاه. دخل عليه موردوج بيقول له: يا عم ما تشدش حيلك كده عليا، الأوامر مش من عندي. قال له: الأوامر مش من عندك ها؟ راح سحب السكينة وحطها جنب راسه. قال له: المهمة نجحت ولازم تدور معاه على الأسرى الباقيين بدل ما احط السكينة في زورك. بيسيبه وبيطلع وتراتمان بيقول له: انت كده حر، ارمح فيها براحتك. بيطلب منه ان هو ينضم ليهم لكن بيرفض وبيسيبهم ويمشي. ما تنساش تصلي على النبي. مع السلامة.